لو ثقتك في نفسك بتقل يوم بعد يوم، ممكن تكوني بتعملي 5 غلطات يومية بتكسر ثقتك في نفسك من غير ما تاخدي بالك. أول غلطة إنك بتقارني نفسك بنسخ مش شبهك على السوشيال، وبتنسي إنك بتقارني كواليسك وتعبك الحقيقي بنتيجة حد تاني. تاني غلطة إن كلمة معلش بقت رد تلقائي عندك حتى لما ما تكونيش غلطانة، لحد ما بقيتي حاسة إن وجودك بقى عبء وتقيل على اللي حواليك. تالت غلطة إنك عندك رأي وفاهمة، لكن أول ما تحسي إن ممكن حد يرفضك تسكتي وتقنعي نفسك إن السكوت أريح. رابع غلطة إنك بتحاسبي نفسك على كل تفصيلة صغيرة، كلمة غلط، نظرة، موقف عادي، وبتقعدي تعيدي المشهد في دماغك كأنه كان. خامس وأخطر غلطة إنك مستنية الثقة تيجي لوحدها، عايزة تصحي من النوم عندك ثقة في نفسك من غير خطوة، من غير محاولة، من غير ما تجربي. هنا المشكلة، انتي بتدربي نفسك كل يوم على إنك تفقدي ثقتك في نفسك. الحل إنك تقولي رأيك مرة واحدة حتى لو صوتك مهزوز، بطلي تعتذري إلا لو غلطانة فعلا، دي بصورة واحدة على الأقل من غير تعديل ومن غير فلتر. لأن الثقة مش إحساس بيجي فجأة، الثقة أفعال صغيرة بتتكرر لحد ما تبقى جزء منك ومن شخصيتك. سيب للفيديو وارجعي كل مرة تحسي فيه إن ثقتك بتقل، واكتبيلي في الكومنت إيه أكتر تصرف بتعمليه بيقلل ثقتك في نفسك.